بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه ما بعد فنواصل درسنا في هذا الكتاب فتح المجيد شرح كتاب التوحيد في نهاية الباب 54 باب لا يرد من سأل بالله من الباب مجرش علينا يلنا في شرح حديث ابن عمر رضي الله عنهما قوله فإن لم تجدوا ما تكافئونه فادعوا له مالتاچو نبياتين صلى الله عليه وسلم دي بغو يواللاچو إحسان معروف يواللاچو እናንተም መልሱለት በጎ ዋሉለት ባታገኙ ኢህሳን ለመመለስ ባትችሉ ነብያችን ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም ምን አሉ ዱዓ አድርጉለት ዱዓውም ዝም ብሎ ሳይሆን እስከምታውቁ ወይ እስከምትጠረጥሩ አነኩም ቀድ ካፈቱሙሁ ይሄን ማለታቸው አርሸደሁም ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም ነብያችን ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም ሱሐቦችን ያቀኗቸው የጠቆሙ የመሯቸው ነው ነደበሁም ትናንት ብለናል አሁን ደግሞ አርሸደሁም ነተንዊዕ في العبارة إلى أن الدعاء مادرك في حق من لم يجد المكافأة مكافأة للمعروف دي خير والله إما قولا وإما فعلا يهونا نقر سطوها ويهونا خير بلوها أنت أن المملس كالشالك خير لوال الله سويه دعاء مادرك مكافأة بمهنو نبياتين صلى الله عليه وسلم يتقوماتشونا ينقراتشونا فيدعو له بحسب معروفه بزا بقبه على المتن بزا متن انقدي مكافأة رجوال له لا اسكمتاوك ويسكمتقمت درس دعاء مادرقه يمكافأة بوتا اندمي زقا نبياتين صلى الله عليه وسلم مكافأة عندهنا ينقرنا قوله حتى تروا بضم التاء أي تظنوا قدي بضم التاء مالتاتشو حرف المضارعون حتى تروا تبلون من نببوا معناه حتى تظنوا مالتنا مكافأة أرجنوال بلاتشو اسكمتقمتو درس دعاء درقلت أي تظنوا أنكم قد كافأتموه فلازم هجمر ياون ضبط بضم التاء قالوا ويحتمل أنها مفتوحة أي التاء مالتنا وأنها حتى تروا لهنم محتمل نوال بمعنى تعلموا حتى تروا بلن كقران انقذه رأى بمعنى من تمتالت بمعنى علم حتى تعلموا أنكم قد كافأتموه إن خير والدلين سويه يا والدلين يحل دعاء رجلتالله مكافأة ملشلتالله بلاجو اسكمتاوقوا واسكمتقمتوا درس دعاء أدرقلات ويؤيده أي فتح التاء حتى تروا مهون بفتح التاء مهون يتنكروا على ما في سنن أبي داود في حديث ابن عمر حتى تعلموا حتى تروا بملوبتا من رواية ابن عمر رضي الله عنه في سنن أبي داود حتى تعلموا ملال سلزه تروا لا بفتح التاء بمعنى تعلموا مون هذه الرواية تؤيده وتؤكده فتعين الثاني للتصريح به حتى تعلموا بمالت نص صريح سلالة بضم التاء وفتحها من المتعين قد ملو تاء بفتح منببنا وفيه أي في سنن أبي داود من سألكم بالله فأجيبوه بملم لفظ الله بالله يتيقاتشو معناه انقدي أجيبوه مالت ملس سطوت مالت سويو ساسطو انداتكرو كالستاتشو انقدي الله سبحانه وتعالى تعظيم بالا ما درق لا يسلم مرا فأجيبوه سيفسروا أي إلى ما سأله ودتيقوا نقر جواب سطوت فيكون بمعنى أعطوه حديث عند أبي داود ومن سألكم بالله فأعطوه نوم لو إلى الفقي
سلازه فأجيبوه من لفظ الله يالونه الشيخ عبد الرحمن صاحب فتح المجيد معلق دقمو فأعطوه نوم ملاو لفظه فأجيبوه سايوان فأعطوه نو يالونه رقمون قدي تذكروال لفظ رواية أبي داود مع مساكر النزاه ونالو تقال. وعند أبي داود في رواية أبي نهيك عن ابن عباس أيضا في سنن أبي داود من الحديث على لنا من رواية أبي نهيك عن ابن عباس رضي الله عنهما من سألكم بوجه الله فأعطوه. يا دقمون قدي من سألكم بالله سايوان من سألكم بوجه الله بالله وجه أيقاتشوه زمن داتلوت سطوت من رواية على في سنن أبي داود. طيب حسن لغيره حسن درجون تناقروا حسن لغيره على مخرجه رواه أبو داود رقم ذكروان نعم مستشان لمتو سمنتين حديث نايتنا. وأحمد عندنا كولت أربازتين إسكا ولت تامسة. وأبو يعلى الموصلي مالتنا في مسنده لتشام مسمته 36 لتشي 755. والبيهقي في الأسماء والصفات وجه ملو سلال حديث لا. والترمذي في العلل الكبير 682. والخطيب في تاريخ بغداد أردتنيا ولت تامسة من طريق خالد بن الحارث قال حدثنا سعيد لخالد بن الحارث الهجيم قال حدثنا سعيد بن أبي عروبة عن قتادة عن أبي نهيك عن ابن عباس فذكره مرفوعا. وفي الإسناد قتادة وهو مدلس وقد عنع. وأبو نهيك هو عثمان بن نهيك وأبو نهيك ذكره ابن حبان في الثقات. وقال ابن القطان لا يعرف. وقد روى عنه جماعة واضطرب فيه الحافظ في التقريب فقال في الكنى ثقة وقال في الأسماء مقبول. مقبول قالوا متابع قال مالتنا. قال أبو عيسى سألت محمدا عن هذا الحديث محمد يعني بن اسماعيل البخاري قال بخاري سعيد بن أبي عروبة يسند هذا الحديث عن قتادة مرفوع رواية وغيره يقول خلاف هذا ولا يسنده موقوف على ابن عباس يا رجال الليلة. قال محمد أبو نهيك هو خراساني مروزي ولم يعرف محمد اسمه. والحديث يحسن بشاهد ابن عمر السابق والله أعلم. دي بشاهده السابق بابن عمر شاهد ونلتنا ابن عمر حديث حسن لغيره يعني لزانه إلى على كل الأحوال. إيه دقمال هذا الحديث بهذا اللفظ مناسبة من قرأ باب لا يسايون ابن عباس مناسب ميونه الحديث الباب الترجمة التالية ممتاو ترجمة لي مناسبة والزالي هنا. وفي رواية عبيد الله القواريري لهذا الحديث أو نمي ننقدي رواية أبي نهيك عن ابن عباس من سألكم بوجه الله نويالو إن نراس حديث دقمو عبيد الله القواريري شاور ابن عباس حديث ومن سألكم بالله بوجه سايون يالو بالله نو وهي رواية شعبانات لالو سلزه لفظ الوجه لا في هذا الحديث على تسمعمو كما في حديث ابن عمر يالفو حديث ابن عمر لاي ومن سألكم بالله اندالو هلو يا ابن عباس حديث في رواية عبيد الله القواريري ومن سألكم بالله بملنا ويا ورود. انظر حديث ابن عمر السابق وحديث ابن عباس السنقري علفتن الناس عن مساكر يالونه. عموما حديث شرحه انتهى هنا لنبيات صلى الله عليه وسلم يا حديث سبتال تبلو ابن عمر حديث دليل للترجمة عمدت بالله يتأيك يستطال بالله متأيك حكمه انديت التايال السنم كمقدمة في بداية الترجمة السابقة الصالح أي تنال نكتلو بابم السنة كاسل لم يارق السلايم إن شاء الله النال. قال المصنف رحمه الله تعالى فيه مسائل
فوائد هذا الباب سنقرون بزو فوائد وتشالوت الأولى إعاذة من استعاذ بالله معنى كلل እንግዲህ በአላህ የተጠበቀን ጠብቁታል ነብያችን ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም ከሱ ነው ከነብያችን ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም አባባል ነው የምንረዳው እሳቸውም ፊዕለን አዑዙ ቢላሂ ሚንከ ስትላቸው ምን አደረጓት ብለናል አዓዛሃ لقد عزت بمعاد نالنا أو بعظيم الحكي بأهلك يا الوات المرأة الجوني مثل لا الله بله شرهن تأبك إن كاله يراسهن شرهن بيهن ما تأبك علب استعاذة بالله يا رجل ويشلوتا كاله ككل شر تأبك إن كاله من ترجوا الله تعيذه باهن انجدي حرام بكال هنا نو إعادة حرام بالمهنو شرطه እንግዲህ የሆነ ወንጀል ሰርቶ ሐድ እንዳይቆምበት ባላህ ተጠበቃለሁ በእናንተ ቢላችሁ ምን ይደረጋል نعيذه ولا ما نعيذه ما نعيذه يروى ويؤثر عن عمر رضي الله عنه احتجاج بالقدر كو مشكلة نواجه أن رجلا سرقو مسرقو ترقاقتو ودع عمر رفع إلى عمر إن عمر انقدي لشهوداتشو لإقامة الحد سيفلقوا ليارقبت الله شتوت كونه يسرعه تعالى ብዙ ሰው እንደዚህ ይላል يا شباب الاحتجاج بالقدر خاصة في المعاصي አይቻል እንዴት ታወቀ አላህ መሻውን ሲሰራው አይደለ خير ሰርተህ አላህ ሽቶት خير ሰራው ለምን አጣ انما سرقت بقضاء الله وقدره ሲላቸው وانا اقطع يدك بقضاء الله وقدره ومرك ብለዋል يا شباب ብዙ ጊዜ ብለናል لست بخب ولا الخب يخدعني نسون على التعلم سون አልሸውድም አሉ ሸውዳለሁ የሚል ግን አይሸውደኝም አሉ ይሄን يا شباب ሆነ ክታባቸው ላይ ካሁን በፊት ምዘክር ይሆናል ተፍሲር ሲፈስሩ ابن القيم رحمه الله إن عمرنا أبابال سيابرارو كان أورع من أن يخدعه وكان أعقل من أن يخدعه عمر ندزه نبروه أورع ناتشو سونا يتطللوا كذا أورع ناتشو وكان أعقل من أن يخدعه سلزه ندزه مهون علب سلزه إعادة من له على إطلاقها يدلم سلزه بالله يتطبقن بالشروط المذكورة متبك ندالبن كباب الردال الثانية إعطاء من سأل إن غلط قال له بالله نبر من سأل الله إله من سأل بالله نو يقول لا تنبأ له من سأل بالله بالله تيك الله كاله بالله تيك الله تعالى من تعظيمك لربك أن تعطي السائل بالله السمة تيقو እንግዲህ የተቻለውን ተብሏል የሚመጣውን ባብ ላይ ይኖራል الثالثة إجابة الدعوة هم شروط مذكورة اسكمتولتان إحالة أرقنا للقول المفيد تربة لي يسرق تري كوانا سبب الإلفاء سبب المحبانو بتواضع ملاي مرال بلنا مشافهة كتره يزاو يلتولة بيهون عندنا سوچ يا شباب يتعقدوا زارين وندم يتراني አሁን ስቢጣራ ምን ችግር አለ ዙር ላይ ተገናኝታችሁ ዛሬ ምሳኛ ጋር ነን ካለ እምሽ አንዳንዱ እንዴት አዴታችን እንግዲህ አለኛ ሰርግ ያስቀመጡት ነገር አለ በአንዳንድ አካባቢ 15 ቀን ሲቀረው በአንዳንድ አካባቢ ሳምንት ሲቀረው እንደዛ ነው የሚጠሩት እንደዛ ካልሆነ መጨረሻ ላይ ነው ወይ የሚጠራኝ አይባል المهم خاصة وليمة العرس كونه واجب نو يتوى نبياتنا صلى الله عليه وسلم عن مصال من الحديث كأبو هريرة مرفوعا وموقوفا يورى يثبت حديثنا إجابة الدعوة نتكما لن كبابو الرابعة المكافأة على الصنيعة على صنيعة المعروف بقوي وعلى الله ندقمو أنت متف اندسو مملس اندال لبه كذباب النرد الله عليت እንግዲህ አህዲያ ሆና خير የዋለልህን ሰውዬ ዝም አይባልም እንደዛው እንደዋለልህ አንተም
بهلت فائداዎች አሉት ብለን فائداውንም في شرح حديث الباب أسالفنا. الخامسة أن الدعاء مكافأة لمن لم يقدر إلا عليه. قدي سويه معروف يتواللت إحسان بقوة يتواللت سويه የሚሰጠው ነገር ለዛ ለሰጠው ሰውዬ የሚሰጠው ነገር ከሌለው የሚችለው ለሰውየው ዱዓ ማድረግ ብቻ ከሆነ ዱዓ ማድረጉ ራሱ የሙካፋአን ቦታ እንደሚዘጋም ከባቡ ከሐዲሱ ተጠቅመናል። السادسة قوله حتى تروا أنكم قد كافأتموه من صفال الصفا قد كافأتموه أو كافأتوه نمل ميمو لا بد منه على كل الأحوال علامة جمع الذكور سلوانج قد كافأتموه دعاء ደግሞ አንተ ዝም ብለህ አይደለም ማረግ ያለብህ ዱዓ የምታረገው ለዚህ ለዋለልኝ ውለታ የዳረኩለት ዱዓ ሙካፊ ይሆናል ይመልስለታል ብለህ እስከምትገምት ወይ እስከምታውቅ ድረስ ጥሩ ዱዓ ነው ማድረግ ያለብህ ለሱ ማለትን ከዚህ ባብ እንረዳለን አሉ። الباب الخامس والخمسون باب لا يسأل بوجه الله إلا الجنة سناكم إلا الجنة እንላለን እንግዲህ لا يسأل إلا الجنة نائب الفاعل ይባላል إلا استثناء እንግዲህ مفرغ ይባላል ما قبل إلا لما بعد إلا متفرغ كونه استثناء حصر ብቻ ነው የምትመራው እሷ عمل አይኖራትም እንዴነው የሚለው ባቡ بوجه الله እንግዲህ وجه الله صفة من صفاته ناسبتاله كما أثبتها لنفسه وكما أثبتها له أعلم الخلق به رسول الله صلى الله عليه وسلم. طيب ስለዚህ በአላህ ወጅ ጀነት እንጂ አይጠየቅም ምን ማለት ነው ይሄን ማለት ለሁለት ተፈስሮ አንደኛ መخلوቅን بوجه الله መጠየቅ የለበትም እኔ አንተን ወይ አንተ እኔን بوجه الله ምን ማድረግ የለብንም እየተባለ ነው መጠየቅ የለበትም ለምን بوجه الله የሚጠየቀው ጀነት ነው مخلوق ጀነት ይመልካል አይመልክም ስለዚህ بوجه الله ፍጡርን መለመን የለበትም ነው معنى الترجمة وإليه يميل الشيخ المصنف رحمه الله ስለዚህ ይሄ እንግዲህ ሐዲሱ ሰብቶ ቢሆን نعم እንል ነበር لكن الأحاديث المروية حول هذا المعنى እንግዲህ ابن منده የሚሏቸው ኢማም ብዙ ሙአለፋቶች አሏቸው يا شباب من ضمنها الرد على الجهمية እዛ ላይ እንግዲህ የሰበተ مرفوع ሆኖ بوجه الله ዱንያም ሆነ ሌላ አይጠየቅም የሚል ሐዲስ ثابت ሆኖ مرفوع ሆኖ ثابت يلم ይላሉ لكن من بعد الصحابة ومن بعض التابعين يثبتوا آثارات سلالو أمور دنيوية بوجه الله متيك مكروهنا إلالو عندما قبيع هلتنيا وتفسير لا يسأل بوجه الله إلا الجنة مالت الله راسو أنت خالقهن الله ستلمن بوجهه ملمن جنة ننجي للا نقر ملمن أيتشالم للا نقر أيلم مسؤولهم عنه هنا يالنا يا شباب الله راسه يتيك الله ستلمن بوجهه كونه متلمنه متوسلا بوجهه جنة نجي አይጠየቅ ማለት ነው ስለዚህ ሁለቱም معنا ተሽቶበት ሊሆን ይችላል بالحديث ይላሉ صاحب القول المفيد لكن የመጀመሪያው بدليل بوقرينتي እንግዲህ እዛ ላይ لا يرد من سأل بالله እዛ ላይ ያሳለፍነው ተርጀማ እንግዲህ መخلوቅን باب لا يرد من بالله يتيق አይመለስም አለው ባብ ቀጥለው ይሄን ማምጣታቸው እሳቸው የፈለጉበት የመጀመሪያውን ማዕና እንጂ ሁለተኛውን ማዕና አይደለም ولكن ترجمهم هنا حديثه ሁለቱንም ማዕና ሙሽተሚል ሊሆን ይችላል እንግዲህ የሰበተ مرفوع የለም የተባለ ነብያችን ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም ደግሞ في احاديث صحاح واحاديث جياد الله سبحانه وتعالى كجنة ليلة يلا بوجهه لمنوال واضح يا شباب
ذا في سورة الأنعام هنا آية قال وهو القادر على أن يبعث عليكم عذابا من فوقكم أو من تحت أرجلكم أو يلبسكم شيعا من الزورد بنور وجه الله من العقاب نبيات صلى الله عليه وسلم تتبقوال كذلك بهز بن معاوية يسن حديث في بعض السنن أسالفنا متو سويه يهون يتبالو سوية آيات معاوية بن حيد القشيري نبيات صلى الله عليه وسلم أسألك بوجه الله أن تعلمني مما علمك الله سأله بوجه الله سبحانه وتعالى أن يعلمه مما علمه الله عموما نقول بوجه الله آية باب لا يسأل بوجه الله إلا الجنة قال المصنف رحمه الله تعالى باب لا يسأل بوجه الله إلا الجنة دليل عن جابر رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يسأل بوجه الله إلا الجنة رواه أبو داود طيب نجي جابر بن عبد الله الأنصاري ناتشو حديث من يستلالفت من الصحابة رضي الله عنهما قال جابر من قالوا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يا الله ملاكتنيا اندهالو لا يسأل بوجه الله إلا الجنة بالله وجه جنة جي أيتيك ولنا الفرق بين هذه الترجمة والترجمة التي قبلها فرق لا إلا يلو الشراح يمجمريو إرشاد ميارقو مسؤولون بالله يتيكن تتياك أكال من ما درق اللبت من أمله أتملس يتبالن توجيه موجه إلى المسؤول ياهونو دقمو تياكي من ما درق اللبت من أمله ياهونو ترجمة بوجه الله كجنة للعالن ما تيك اللبتهم فرق عتشو يهنا وهذا هو الفرق الواضح والأظهر عندنا نشو يعنيو بالله ما تيك مالت بجميع أسمائه وصفاته مطلقا نو بالله بسموچم هنا ببحرياتوچو سلامة تيكنو يا ترجمة من ناقروا يهدقمو بصفة الوجه خصوصا وجه بميلو صفة بجا ما تيك مالتنا وفرقاتشو هنا يالوالو الأظهر يمجمريا وفرقنا سلزي نبياتنا صلى الله عليه وسلم بوجه الله جنة جاء التيك مطابقته لكتاب التوحيد እንግዲህ የታወቀ ነው ያሸባ አላህን የምታከብር የምታልቅ ከሆንክ ትንሽ ነገርን ሁሉ ትንሽ ነገር ላይ ሁሉ የአላህን ወጅህ ምን አታረግም አታነሳ አላህን ወጅህ አንስተህ የምትለምነው መጥለብ ዓሊ ጋሊ አላ ኢነ ሲልዓተ አላህ ምን ብለዋል ነብያችን ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም ጋሊያ አላ ኢነ ሲልዓተ አላህ ቢልጀነ እንደዛ አይነት መጥለብ ሲሆን እዛ ላይ ነው እንጂ ሲፈተል ወጅህን አምጥተህ በሱም የምትለምነው ከዛ በታች ያሉ ዱንያ ነክ ነገሮችን በአላህ ወጅህ አጠይቅ تعظيمه من سلوانة النش إن كان سلامينورا تخرج رزم مع القوال كلنا مع القراء مجمد على قولنا نتركه ضعيف رواه أبو داود في سنن أبي داود يا حديث عند شيء سدسمته سبع عندنا حديث نوال والبيهقي في سنن الكبرى أردتني متوسل سدس تجز وفي الأسماء والصفات إلى آخر ما ذكر لذي حديث مدي مرفوعا بوجه من الوجوه أي ثبت بلوال إن الأئمة يضعفوا تنقده إن عبد الحق يذكر له إن ابن القطاع وكذلك قدم يالنا الشوسوية ابن منده وغيره الحديث أي ثبت عندهم ليلا مقارنوت يثبتوا أحاديث وشالو سوى الجنة يتتيقباتشو بوجه الله سلالو رواية ودراية لفظ متنو سند متنو حديثو أي سبتهم ملون أون يالناتشو أي ماج خاصة ابن منده يعني لالو طيب انقدي لا يسأل بوجه الله إلا الجنة خاصة كونا نو معناه انقدي ليلو تشمي استعررت أحاديث وشالوت صحاحنا جيادي هنوت من
ይሄ ጀና የተዘከረው እንደ ሚሳል ነው እንግዲህ እኮ የሙስሊም የሙእሚን ጋያው ጀና ነው ጀነትን እዛ ሐዲስ ላይ ነብያችን ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም የዘከሩት እንደ ሚሳል እንደ ነሙዘጅ ነው እንትላልቅ ነገር ነው በአላህ ወጅህ የሚጠየቀው ለማለት እንደ ሚሳል ጀነትን ዘክረዋል ሐስር ብቻ አይደለም ከተባለ ያስሄዳል ማዕናው ሶሒህ ይሆናል ሰነዱን እንኳን ባይሰብ እንግዲህ ነብያችንም ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም የወጅላህ ጠይቀዋል አላህን የሚባለው እንግዲህ ሚናን ይሁለ ቢሂ ኢቃቡ እንግዲህ እንዳይሰፍርባቸው በአላህ ወጅህ ለመኑ ወከذلك አላህ ካሳወቀ እንድታስተምረን ቢወጅላህ ጠይቃለሁ ያለውም ሰሃቢ ከጀነት አቅርቦ ወደ ጀነት አቅርቦ ከሳት የሚያረቀውን ነገር ለመማር ስለሆነ እንደዚህ ትላልቅ መሳኢሎች ይጠየቃሉ ቢወጅላህ ከነዛ መሃል እንዳር አያ የሚጠቀሰው ጀነት ነው ማለት ከሆነ ማዕነን ድራየተን ይሰብታል ብለዋል ሐዲሱ ሰነደን እንኳን ባይሰብ طيب شرح قوله باب لا يسأل بوجه الله إلا الجنة ذكر فيه حديث جابر المصنف رحمه الله دليل للترجمة يا جابر حديثنا يا والسود رواه أبو داود عن جابر قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كانوا ميدغمت متن لا يمتاون حديث لا يسأل بوجه الله إلا الجنة دي سند لا لم يتكلم الشيخ عبد الرحمن حفيد المصنف رحمهم الله جميعا ይሄን ይላል ሌላ ወደ ጀምዕ ላይ ሄዱ ነው እንግዲህ ሌላ ሐዲስ አለ አሐዲሶች አሉ بوجه الله سبحانه وتعالى ከጀነት ሌላ የተለመነባቸው አሐዲሶች አሉ ይሄ ሐዲስ ደግሞ بوجه الله ከጀነት ሌላ መለመን አይቻልም መጠየቅ ይያለ ነው እነዛ አሐዲሶች ጋር እንዴት ይዛመዳል እንዴት እናገናኘዋለን ጀምዑ እንዴት ነው ወደሚለው ምንድን ሊያረጉ ነው አሻሪህ ሊገቡን ይሄም የሚሆነው እንግዲህ ያጀባው ብዙ ጊዜ ብያለሁ ሙላሐዛ ማድረግ ተነቡህ ማድረግ የቀዛ ያስፈልጋል ሁለት ነሶች ወይም ከሁለት በላይ ነሶች ተዓሩድ አርገዋል ይጋጫሉ ምንለው ሁለቱም ነሶች ምን ሲሆኑ ነው ብለናል ሲሰብቱ ስለዚህ ይሄኛው ነስ ምን አላረገም ይያልን ነው ለም يثبت ካልሰበተ المعنى للثابت على كل الاحوال ይሄን ማለታቸው በተዛዋሪ በግልጽ እንኳን ባይሉ ሼክ አብዱራህማን صاحب شرح ያሰብታሉ ማለት ነው ይሄንን ሐዲስ ወደ ጀምዕ መሄዳቸው ሌላ አሐዲስ ጋር ሐዲሱ በተዛዋሪ ምን ሆኗል ይያሉን ነው ሰብቷል ወደ ማለት ሜል ያረጋሉ ማለት ነው وهنا سؤال እዚህ ቦታ እንግዲህ ጥያቄ አለ አሉ وهو يا ጥያቄ ምንድነው أنه قد ورد في دعاء النبي صلى الله عليه وسلم عند منصرفه من الطائف ሲራ ላይ ብዙ ዘክረናል እንግዲህ አህሉ መካ ሲያስተባብሉ ብዙ አዛ ሲያረጓቸው ነብያችን ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም መውላሁ ዘይድ ኢብኑ ሐሪሳን ይዘው ወደ የት ሄደዋል ብለናል ጣኢፍ ወደሚባል ሀገር ሄደዋል ስለዚህ እዛም ሄዱ የነዛም ጀዋባቸው ሸረ ጀዋብ ሆነ እዛ እንግዲህ እንደ ሙንሰረፊ ማለት ሲመለሱ من الطائف طائف ከሚባለው ሀገር حين كذبه اهل الطائف ومن في الطائف من اهل مكة እንግዲህ እዛ አህሉ ጣይፍ ሲያስተባብሏቸው እዛ ጣይፍ የነበሩ من اهل مكة ነበሩ እነሱም ማስተባበሉ ራሱ አልበቃቸው ብሎ سلطوا عليه سبيانهم وسفهاءهم ومجانينهم የተከተሉት ያ ሸባብ አዛ አረጓቸው ነብያችንን ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም እዛ ላይ ያረጉት ዱዓ አላደን فدعا صلى الله عليه وسلم بالدعاء المأثور أي المنقول عنه ስለዚህ በዛ በሚታወቀው ከሳቸው በተያዘ ዱዓ አርገዋ እዛ ውስጥ እንግዲህ ነብያችን ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም بوجه الله سبحانه وتعالى ለምነዋል دعاء من إلال محل الشاهد متانو ميامتوت اللهم إليك أشكو ضعف قوتي وقلة حيلتي وهواني على الناس اللهم بذلك الزين دالنا يا الله أنت الله هو إليك ودع أنت بتشا أشكو سموتا الناقر الله ضعف قوتي هايلي دكاما مهونون وقلة حيلتي بلاهتي ما نسون
وهواني على الناس بسوች ላይ ደግሞ የተናነስኩ መሆኔ ወደ አንተ ነው ማሰማው አንተ ረቡል ሙስተضعፊ የተደከሙ ባሮች ጌታ ተንከባካቢ አንተ ነህ وانت ربي የኔ ተንከባካቢ ጌታዬ አንተ ነህ ኢላ መን ተኪሉኒ ወደማን ታስጠጋኛለህ ኢላ በዒድን የተጀሃሙኒ أو إلى عدو ملكته أمري ودا روك ودا أجنبي إنين ميورج ويدقمو أمرين قدائن ودا اسملكو طلات ودا السنوي مت أصدق فاج إن لم يكو بك غضب علي فلا أبالي يسوچ ميارقوتن بيارقون دنتا يلنيم كانت بني لا يقطع كللبن كالتقطعبن منم دنتا يلنيم غير أن عافيتك هي أوسع لي ነገር ግን ያንተ አፊያ ከሁሉም ነገር መጠበቅ አንተነን ሚሰፋኝ السنة وفي آخره شاهد السنة في آخر ذلك الدعاء من الملال أعوذ بنور وجهك الذي أشرقت له الظلمات وصلح عليه أمر الدنيا والآخرة أن يحل علي غضبك أو ينزل بك أو ينزل بي سخطك ميتان እንግዲህ በፊትህ ብርሃን እጠበቃለሁ ሲፋው ስለሆነ በሲፋቲላህ መጠበቅ በአላህ መጠበቅ ያ ኑር ወጅክ ዙሉማቶች ያበሩና የዱንያም የአኺራም ጣጣ በሱ የተስተካከለበት በሆነ ቢኑር ወጅክ በሱ እጠበቃለሁ አን يحل علي غضبك يحل ያንተ ቁጣ በእኔ ላይ ሚሰፍር ከመሆን በሱ እጠበቃለሁ አው ينزل بي سخطك ያንተ ጥላቻ በእኔ ላይ የሚያርፍ ከመሆን ቢኑር ወጅህ ተጠበቃለሁ አሉ እንግዲህ ጀነትን ጠየቁ ነው ምንለው ጀነት غير الجنه ጠየቁ ነው የሚባል نعم لا يسالوا بوجه الله الا الجنه لو قال ይሄ ሐዲስ تعارض ያለው ይመስል ነው ጥያቄው لك العتبى حتى ترضى ولا حول ولا قوه الا بالله عند حديث እንግዲህ ይሄ العتبى ሲፈስሩት الرضا ይላሉ ወይም ደግሞ አንተን እንድትወድ ወደ አንተ ማዕዚራ መቀበል እስከምትወድ ድረስ اعتذار ማድረግ ላንተ ብቻ ነው ካንተ ሌላ عتبى የሚደረግለት የለም حولم قوام በአንተ እንጂ የለም وهذا تفويض كنز من كنوز الجنة ናት ብለዋል ነብያችን صلى الله عليه وسلم والحديث في الصحيح አንደኛ ያለ አይደል حديثنا አሁንም تخرجون እንጀምረዋለን ولا ننهي طيب اسناده ضعيف رواه الطبراني في الكبير في معجمه الكبير قطعة من الجزء 13 صفحة 73 طبعة السلفي وفي الدعاء كذلك الدعاء له طبراني الزالي 36 قس من طريق محمد بن إسحاق عن هشام بن عروة عن أبيه عروة عن عبد الله بن جعفر فذكره وفي الإسناد محمد بن إسحاق مدلس وقد عن تخريج بسيط وضعف الحديث الشيخ الألباني في تعليقه على فقه السيرة للغزالي صفحة 26 و100 طبعة دار القلم حديث قديم أي سبتم لا يثبت حديث علك نبيات صلى الله عليه وسلم قدم مذكر الرياض والحديث المروي في الأذكار أذكار لايم يتورى ولتنيا دقمل إلى حديث الله من إلاليا اللهم أنت أحق من ذكر وأحق من عبد كتذكره اللتقبي وأنتنا وأحق من عبد وفي آخره ذا حديث ما جر شاملاي من الملال أعوذ بنور وجهك الذي أشرقت له السماوات والأرض بلو بزه እንግዲህ ከምንድነው እሱን ሳያመጡ ቀሩ እዛም ላይ بنور وجه الله سبحانه وتعالى يتيقوت مي جنتنا ضعيف رواه الطبراني في الكبير في معجمه الكبير طيب الطبراني 87 تلال من طريق فضال بن جبير عن أبي أمامة فذكره وقال الهيثمي في المجمع مجمع الزوائد من بالو كتاب لا عسرنيا
117 ገጽ وفيه فضال بن جبير وهو ضعيف مجمع على ضعفه ده حديث አይሰብትም ማለት وفي حديث آخر حديث ثالث ሶስተኛ حديث ያመጡ ነው أعوذ بوجه الله الكريم وبسم الله العظيم وبكلماته التامة من شر السامة واللامة ومن شر ما خلقت أي ربي يا ربي ومن شر هذا اليوم ومن شر ما بعده ومن شر الدنيا والآخرة صح ذلك من قول سعيد بن المسيب عند البيهقي في الأسماء والصفات 675 دلال بإسناد صحيح من قوله موقوفا على سعيد بن المسيب وجاء نحوه عن ابن مسعود وعلي رضي الله عنهم عند البيهقي في الأسماء والصفات ذكروا السنم كتر وغيرهما بإسناد ضعيف عنهما قدك سعيد بن المسيب إليه سند صحيح بوانا موقوفا سبتوا مرفوع قدي ودع لما أثبت يهدون أعلم يا حديث أعوذ بوجه الله الكريم يتلاقى بوانا والله فيت تطبق الله وبسم الله العظيم بتلاقى سموم وبكلماته التامة ملوبه كلماته من شر السامة واللامة قد سم كاللاتشونا كلاماوች ሁሉ በሱ ተጠበቃለሁ ሲሉ አሁን እዚህ ላይ ቢኑሪ ወጅላህ الكريم ጀነትን ማይጠየቁ ከዚህ ነገር ተጠበቁ እንጂ በሚል ይሄም ሐዲስ አለ አይደል وامثال ذلك في الاحاديث المرفوعه بالاسانيد الصحيحه او الحسان ዲንንም እነዚህን ሐዲሶች ይሰብታሉ ይያሉ ነው ሌሎች የሰበቱ አሉ ይያሉ ነው አሸበ መርፉዓ አንደኛ ያ ምንድነው ያለው ነው ይያልን ያ ቀድም የቀራ ነው في سوره الانعام አያ ሲወርድ ነብያችን ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም ከዒቃብህ ባንተ ወጅህ ተጠበቃለሁ ብለዋል ይሄ የሰበተ ነው في صحيح البخاري ላይ ያለ ሐዲስ ሌላ የዛ የበህዝም ሐዲስ في بعض السنن አለ صحيح ነው ስለዚህ እነዛ እንግዲህ ከነዚህ ከصحيح ካልሆኑት ያብቃቁ እነዛ ላይ ተገይቶል ቢባል فالجواب وهنا سؤال ላለው መልሱ مع حديث الباب እንዴት ነው የምናረገው ለሚለው ጥያቄ መልሱ أن ما ورد من ذلك ከነዛ አሐዲሶችና እነሱን ከመሰሉ የመጡ አሐዲሶች في الأحاديث المرفوعة نعم فهو في سؤال ما يقرب إلى الجنة أو ما يمنعه من الأعمال التي تمنعه من الجنة نوع እንግዲህ ምንለው ጀነት ራሷን እንኳን ባትሆን እነዛ አሐዲሶች ላይ የለመኑት ነብያችን ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም ወደ ጀነት የሚያቀርባቸው ነገር ነው የለመኑት ወይ ደግሞ ወደ ጀነት ከሚያቀርቡ ስራዎች እንግዲህ ከሚከለክላቸው ነገር ከሱ ነው የተጠበቁት ቢኑሪ ወጅህላህ فيكون قد سأل بوجه الله وبنور وجهه ما يقرب إلى الجنة ጀነትን ራሷን እንኳን ባይሆን ወደ ጀነት የሚያቀርብን ነገር ነው የለመኑት ወይ ወደ ጀነት የሚያቀርቡ ነገሮችን ከሚከለክሉ ነገሮች ነው የተጠበቁት ስለዚህ كما في الحديث الصحيح اللهم إني أسألك الجنة وما يقرب إليها من قول أو عمل وأعوذ بك من النار وما يقرب إليها من قول أو عمل ተብሏል እንግዲህ ጀነትን ስትለምን ራሷን ብቻ ሳይሆን እንደዚህ ብለዋል ነብያችን ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም ወደ ጀነትን ጠይቀህ ለምናለህ ወደ ጀነት የሚያቀርብንም ከተግባርም ቢሆን ካባባል እንድታገራልኝ ጠብቀ ለምናለህ ከሳት ደግሞ ባንተ ተጠበቃለህ ወደ ሳት ከሚያቀርቡ ስራና አባባሎችን በአንተ ተጠበቃለሁ በማለት في حديث صحيح ስለሰበተ እነዛ ቀራናቸው አሐዲስም ላይ የሰበተው ምንድነው ነብያችን ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም ወደ ጀነት የሚያቀርቧቸው ነገሮች አላህ እንዲያገራላቸው እንዲተገብሯቸው ቢኑሪ ወጅላህ የለመኑት ወደ ጀነት የሚያቀርብ ነገር ነው ከጀነት የሚከለክሉ ስራዎችን ደግሞ እነሱን አላህ Subhanahu Wa Ta'ala እንዳያሰራቸው እንዲጠብቃቸው ያንን ነው የለመኑት ስለዚህ በዱንያ ብቻ ኻሊስ የሆነ ነገር አይደለም ቢኑሪ ወጅላህ የለመኑት ብለን በዚህ ነው የምናገናኘው ማለታቸው ነው على فرض التعارض بين النصوص
بخلاف ما يختص بالدنيا بدنيا ብቻ በሚለየው ግልባጭ كسؤاله المال ንብረትን መጠየቃቸውን ይመስል والرزق والسعة في المعيشة معيشው ሰፋ እንዲልለት መጠየቅን ይመስል በሱ ግልባጭ رغبة في الدنيا ይሄንን የሚጠይቀው ደግሞ ዱንያን ፈልጎ مع قطع النظر عن كونه أراد بذلك ما يعينه على عمل الآخرة بآخرة ስራ ላይ እንግዲህ የሚያግዘው መሆኑን ሳናይ ዱንያ ብቻ እንዲሰፋለት بوجه الله بمطيق قلباج السنة ونبياتنا صلى الله عليه وسلم لا يسأل بوجه الله إلا الجنة يالوت دنياوي تاتا مالتاچو ነው እንጂ ወደ ጀነት የሚያቀርብ ከጀነት የሚያርቅ ነገር ለመጠበቅ ከሆነ ቢኑሪ وجه الله ሆነ بوجه الله መለመንና መጠበቅ الزوست أيقابام ليلونه فلا ريب أن الحديث شكل لما الحديث يدل على المنع من أن يسأل حوائج دنياه بوجه الله يدنيا انتاتا يدنيا حجاوج بالله وجه كما تأيك يكلكلال يكلكل مونو ترتاري اللبت وعلى هذا أهم بفسرنا وتفسير فلا تعارض بين الأحاديث كما لا يخفى والله أعلم يعني على فرض من دنو يالنا يا شباب على فرض صحة حديث الباب صحيحه كتباله توهم التعارض عون بالنو دفع متدرج اصلا تعارض يلمنو من لا ስለዚህ እንግዲህ مرفوع ሆኖ بوجه الله የዱንያ ጣጣም መለመን አይቻልም የሚል የثبت የለም ብለና من بعد الصحابة كسلمة بن الأكوع وكذلك من بعد التابعين سبطال أمور الدنيا يا شباب بوجه الله متيك أقل ما قيل عنه أنه مكروه جن كتتيكس من تارقال تسأل زالي لا يرد من سأل بالله سلتباله سؤال بالله حكمه السنة دي أيتنال دليل ما امتتنال يخالف على الكس يونال ملوالو وهذا هو الذي ملنا إليه تسألوا نبيه والأرحم متستوسك هنا يا شباب حديث الثلاث يا أبرسوا أعموا سوستن يوم دينه تبلوا أقرعوا ملككم من قالوا أسألك بالذي أعطاك اللون الحسن والجلد الحسن سؤال بالله نوع الله سؤال بالله والحديث بالصحيحين እንግዲህ عادت አርጎ ባይሆን አይያዝም ኢሃና አይደረግም በአላህ መማልኮ ይቻላል ግን በአላህ ምን አታርጉ ብለዋል ነብያችን ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም አላህ ወላ ተجعل الله ارضت ማብዛት عادت ደይደን አርጎ ማያዝ አላህን ከማዓዘም አይደለም كذلك እናስታርቃለን ብለው ደግሞ ሰውየው የሚለምነው ሰውዬ ያ የሚለምነው አካል በአላህ ካልኩትማ አይመልሰኝም ይሰጠኛል ካለ ችግር የለውም አሉ በአላህ ቢለምን ለማስታረቅ እኮ ነው ሁለቱን ሐሳቦች አይ እንደው በአላህ ልጠይቀው እንጂ አይሰጠኝም የሚል ከሆነ ምን አይበል በአላህ አይለምነው ወደ እስም ያስገባህ ነው በአላህ ከተጠየቃችሁ ስጡ እየተባለ ነው በአላህም ለምኖት የማይሰጠው መሆኑን ካወቀ በአላህ መለመን ለዚህ ሰውዬ ምን ይሆንበታል ይሉን ክልክል ነው ወሲላ እኮ ነው ወሲላ ላ ሁክሙ المقصد ስለዚህ በአላህ መለመን على كل الاحوال أول آية في سورة النساء قرتناتات ينزا يسوستوች ሰዎች ቂሷም አለ من حيث الجواز ይበቃል የሚሉት ሰዎች አባባል راجح السنة لكن ديدن عدا ተደርጎ አይያዝም طيب وحديث الباب ودليل مسألة ደግሞ ያስገቡና والله أعلم وحديث الباب እንግዲህ لا يسأل بوجه الله إلا الجنة يلو حديث من جملة الأدلة المتواترة في الكتاب والسنة على إثبات الوجه لله تعالى لا الله سبحانه وتعالى እንግዲህ وجه የሚባል صفة እንዳለው ከሚያሰብቱ كتابا وسنة በጣም ብዙ ሆነው ከመጡ አሐዲሶች አድላ ማስረጃዎች አንዱ ነው فإنه صفة كماله وسلبه غاية النقص ስለዚህ الوجه صفة كمال الله سبحانه وتعالى صفة الكمال نوال فإنه صفة كمال إثبات الوجه والوجه يمولنت باهرينه
وسلبه غاية النقص وجه اللوم بلو منفية دقمو غاية النقص نو والتشبيه بالناقصات بالنسم مثلنا كسلبهم جميع الصفات أو بعضها فوقعوا طيب في أعظم مما فروا منه نزل انقدي صفة الوجه الناس بتمميلوا فلاسفة كششبت نجر بلت نجر لا ينو يجبوت الناس انقدي تشبيه يميزبنال تمثيل يونبنال ምናምን ብለው የሚያመጡት ነገር አለ ذاتን ካሰበታችሁ ብዙ ጊዜ ብለናል الكلام في الصفات فرع عن الكلام في الذات لا فرق ምንም አይነት فرق የለም تعالى الله عما يقولون علوا كبيرا نسو كملوت الله سبحانه وتعالى يلاك يهون الملاك يلاك أنا وطريقة أهل السنة والجماعة سلفا وخلفا الإيمان بما وصف الله به نفسه في كتابه ووصفه به رسوله صلى الله عليه وسلم في سنته يهنو طريقاته ونحن بلاته سلجة الله سبحانه وتعالى قرآن رأس تعرفنا ببزو وصفوش ببزو سموش سيمات النسون بميقباو ملكو لله سبحانه وتعالى ما أثبتنا يا الله انباهريات ما أثبت نبياتنا صلى الله عليه وسلم في أحاديث كثيرة والصفات الله سبحانه وتعالى السن دا ثبتت ما أثبت هنا ويسلف وجه طريقا على ما يليق بجلال الله وعظمته بالله لكنا نقدي بميقباونا بمسماماو ملكو فيثبتون له ما أثبته لنفسه في كتابه أهل السنة والجماعة الله يثبتاله قرآن وستي يثبتون سمم هنا صفات وأثبته له رسوله صلى الله عليه وسلم رسولهم عليه الصلاة والسلام يثبت لة في سنته وينفون عنه مشابهة المخلوق سيثبتوا مخلوق من مساسل دقمو ينفيالو اندت بلو الخالق والمخلوق كيف يتماثلان እንግዲህ የሚገባው ሻባሃን ሳይሆን ሙማተላ لثلاثه اشياء ብለን ብዙ ጊዜ ሸርህ ተደርጓል ቁርአን ነስ የመጣው አሸባብ ليس كشبيهه ليس كشبهه ሳይሆን የሚለው ليس كمثله شيء እንግዲህ مشابهات نفي المشابهه ونفي الشبه المعطلون يتذرعون به الى نفي الصفات صفات كناكاتوا لما نفيت لا لما اثبت مدارشا منجر سبب سلم يارغوت مثل ما نفيت بنسم يمطاو سلهنا وينفون عنه مشابهه المخلوق مماثله المخلوق بيون افضل ነው يتفلقوا يوم مماثلات فكما ان ذات الرب تعالى لا تشبه الذوات فصفاته كذلك لا تشبه الصفات يا الله سبحانه وتعالى ذات የመخلوقات ذات አይመስልም አትመስልም እንደማትመስል ሁሉ ይሄን እነሱም እንደሚስማሙ ሁሉ ያላህም Subhanahu Wa Ta'ala ባህሪያቶች ሲፋቶች የመخلوقاتን ሲፋቶች አይመስሉም فمن نفاها فقد سلبه الكمال صفات الله سبحانه وتعالى ينفي يلچم ያለ ወይ بعضان አስብቶ بعضون ينفي الله سبحانه وتعالى كمالا يسلبون وكفى به إثما قال المصنف رحمه الله تعالى فيه مسائل يديه لتنهم يامدوت مسائل አሁን የቀራነው ባብ ላይ ምን ተጠቀማቸው فوائدዎች አሉ الأولى النهي عن أن يسأل بوجه الله إلا غاية المطالب ካቆም ምን መጣልብ እንግዲህ ለልጀና አላሉ መስائላቸው ላይ በአላህ ወጅህ የሚጠየቅ ነገር የለም የምትፈልጋቸው ነገር ከባባዶቹ እንጂ እንግዲህ ለልጀና ባሁኑ አባባላቸው في المسائل እንደ ኡንሙዘጅ ነው የተጠቀሰችው ጀና ማለታቸው አለዛ እሷ ብቻ ናት የተፈለገችው ቢባል ምንድን ነበር የሚሉት ፈዋይዳቸው ላይ الا غايه المطالب ሳይሆን الا الجنه ባለው ለፍዝ ነበር على كل الاحوال እንግዲህ እዛ ላይ የተባለው ተብሏል ይሄንን እንጠቀማለን ከባቡ الثانية إثبات صفة الوجه لله سبحانه وتعالى وجه مبال صفة ما أثبتم كمن حديث الباب تتكمنا
እንግዲህ ቁርአን ላይ እኮ كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام እንግዲህ بأنه ذو الجلال والإكرام يتوصف وجه الله سبحانه وتعالى ለሱ የሚገባ በሱ በሚገባ መልኩ መخلوቆችን የማይመስል ብለ ይሄንን ማስበት ግዴታ ስለዚህ ይሄንን አህሉ ሱና ወልጀማዓ አላህ Subhanahu Wa Ta'ala ወጅህን ብቻ ሳይሆን ለራሱ في كتابه ያሰበታቸውን ሲፋቶች አው ረሱላህ ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም في ሱነቲ ያሰበቷቸውን ያለ ተዕጢል ያለ ተምሲል ያሰብታሉ ነጃ የፈለገ ሰፊነተ ነጃ የነሱ የአህሉ ሱና ወልጀማዓ ሰፊና ስለሆነ على اثرهم መጓዝና የነሱን ሙዕተቀድ የነሱን አፍዓል የነሱን ሱና እርሳቸውን አርአያ አርገን መጓዝ ነው ያለብን ስለዚህ من الباب اثبات صفه الوجه እንጠቀማለን አሉ نكتفي بهذا والله سبحانه وتعالى اعلم وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين